السلام عليكم الإخوان، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة منير لإعلانات بيع وشراء السيارات المستعملة. إذا كانت أول مرة غتشوفوا القناة ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم ديما الجديد، ونبداو على بركة الله مع أول سيارة. بسم الله على بركة الله، نبداو مع أول سيارة عندنا في هذا الفيديو، وهي سيارة Clio Campus. الطوموبيله اللي قدامكم موديل 2001، essence manuelle، 8 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. الطوموبيله بكثر من 250 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 650 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 3200 درهم في السنة. الطوموبيله اللي قدامكم فيها jantes aluminium، سدان centralisée، الزاج قدامي électrique. السيارة في حالة ميكانيكية جيدة، الصالون ديالها في حالة ممتازة، ما كاينش شي اصلاحات اللي تحتاجوا انكم ديروها. جميع الناس المهتمين الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة طنجة، كلكم تواصلوا مباشرة مع مولاها. جميع ارقام الهاتف تلقاوها في صندوق الوصف تحت الفيديو. وصاحب السيارة كيطلب فيها 36 ألف درهم، 3,120,000 ريال، قابلة للنقاش والتفاوض. ندوزو السيارة الموالية، وهي سيارة Tiguan، طوموبيلة automatique، essence، 11 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيلة موديل 2010، 100,000 كيلومتر في العداد، كتخلصو 3000 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 4200 درهم في السنة. الطوموبيلة فيها l'écran multimédia، l'ABS، l'ESP، ال poste Bluetooth، الكاميرا و radar de recul، la clim خدامة، jantes aluminium، سدان centralisée، l'ordinateur de bord، الزاج électrique. السيارة في حالة ميكانيكية جيدة، الصالون باقي نقي، الطوموبيله jamais accidentée، باقا بالصباغه ديال la maison، ما كاينش شي اصلاحات اللي تحتاجوها انكم ديروها. جميع الناس المهتمين الطوموبيله متواجدة بمدينة الدار البيضاء، ومولاها كيطلب فيها 9 المليون قابله للنقاش. ندوزو السيارة الموالية، وهي سيارة بوجو 208. الطوموبيله اللي قدامكم مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيله موديل 2020، 160 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. الطوموبيله اللي قدامكم فيها les airbags، la clim خدامة، limiteur de vitesse، l'ordinateur de bord، radar de recul، فيها ال régulateur de vitesse، سدان centralisé، الزاج électrique. الطوموبيله بكاع وراقيها خاصين، وال carte grise سميت مولاها، ما كاينش شي اصلاحات اللي تحتاجوا انكم ديروها. السيارة في حاله ميكانيكية جيدة، الصالون في حاله ممتازة، الطوموبيل فيها l'écran multimédia، ال volant multifonctions. جميع الناس المهتمين الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة سلا، ومولاها كيطلب فيها 133 ألف درهم، 13,060,000 ريال، قابلة للنقاش والتفاوض. لجميع الناس اللي شافوا هاد الفيديوهات ديالنا في القناة وعجبوهم وبغاو يشكرونا، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس. عندكم أي سؤال خليو لنا في التعاليق، كنشكركم. وندوزو لبقية الفيديو. ندوزو السيارة الموالية، وهي سيارة بوجو 206، طوموبيلة essence manuelle، 8 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيلة موديل 99، كتخلصوا 650 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 3200 درهم في السنة. طوموبيلة فيها l'écran multimédia، caméra de recul، jantes aluminium، سدان centralisé، الزاج électrique. السيارة في حالة ميكانيكية جيدة، الصالون باقي نقي، ما كاينش شي اصلاحات اللي تحتاجوا انكم ديروها. الطوموبيله بكاع وراقيها خالصين، carte grise سميت مولاها. جميع الناس المهتمين الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة الدار البيضاء، ومولاها كيطلب فيها 37 ألف درهم، 3,140,000 ريال قابلة للنقاش. ندوزو السيارة الموالية وهي سيارة داسيا دوستر، طوموبيلة مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيلة موديل 2017 ب190 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصو 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. طوموبيلة jamais accidentée، باقا بالصباغة ديال la maison، فيها l'ABS و l'ESP، l'airbag، ال poste Bluetooth، la clim خدامة، limiteur régulateur de vitesse، jantes aluminium، زاج électrique. طوموبيلة اقتصادية من ناحية consommation. جميع الناس المهتمين، الطوموبيلة اللي قدامكم متواجدة بمدينة المحمدية ومولاها كيطلب فيها 12 مليون قابلة للنقاش. ندوزو جميع السيارة الموالية وهي سيارة أوبل كورسا، طوموبيلة essence manuelle، 7 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيلة موديل 2021، 90 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصو 350 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. الطوموبيلة اللي كتشوفو قدامكم فيها l'ABS و l'ESP، l'airbag، ال poste Bluetooth، la clim خدامة، limiteur régulateur de vitesse، radar de recul، زاج électrique. طوموبيلة اقتصادية من ناحية consommation، مثالية بالنسبة للناس اللي كيسيركوليو داخل المدينة، ما كاينش شي اصلاحات اللي تحتاجوا انكم ديروها. السيارة في حالة ميكانيكية جيدة، الصالون باقي نقي. جميع الناس المهتمين، الطوموبيلة اللي قدامكم متواجدة بمدينة الرباط ومولاها كيطلب فيها 13 مليون ونص قابلة للنقاش. دوزو السيارة الموالية وهي سيارة سوزوكي غروند فيتارا، طوموبيلة essence manuelle، 10 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيلة موديل 2009، 180 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصو 650 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 3200 درهم في السنة. طوموبيلة première main بكاع وراقيها خالصين، l'entretien ديالها في الوقت، jamais accidentée، باقا بالصباغة ديال la maison، فيها l'écran multimédia، الزاج électrique، السدان centralisé. السيارة في حالة ميكانيكية جيدة، ما كاينش شي إصلاحات اللي تحتاجوها أنكم ديروها. الصالون ديالها باقي نقي، فيها jantes aluminium. جميع الناس المهتمين، الطوموبيلة اللي قدامكم متواجدة بمدينة القنيطرة ومولاها كيطلب فيها 33 ألف درهم، 3,060,000 ريال قابلة للنقاش. السيارة الموالية اللي عندنا في هذا الفيديو هي سيارة فيات بونتو، طوموبيلة essence manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيلة موديل 2000، ديوان 2010، كتخلصو 350 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. طوموبيلة فيها الزاج électrique، السدان centralisé، ال volant assisté، طوموبيلة بكاع وراقيها خالصين، وال carte grise سميت مولاتها، ما كاينش شي اصلاحات اللي تحتاجوها انكم ديروها. جميع المهتمين، الطوموبيلة اللي قدامكم متواجدة بمدينة الدار البيضاء وصاحبة السيارة كتطلب فيها 4 مليون ونص قابلة للنقاش. ندوزو السيارة الموالية وهي سيارة أوبل أسترا، طوموبيلة مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيلة موديل 2014، 190 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصو 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. طوموبيلة فيها l'écran multimédia، ال poste Bluetooth، الكاميرا وال radar de recul، la clim خدامة، jantes aluminium، limiteur régulateur de vitesse، سدان centralisé، زاج électrique. السيارة في حالة ميكانيكية جيدة، الصالون باقي نقي في حالة ممتازة، ما كاينش شي إصلاحات اللي تحتاجوا أنكم ديروها. جميع الناس المهتمين، الطوموبيلة اللي قدامكم متواجدة بمدينة الدار البيضاء ومولاها كيطلب فيها 97 ألف درهم، 9,140,000 ريال قابلة للنقاش. ندوزو السيارة الموالية، وهي سيارة فورد فيستا، طوموبيله مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيله موديل 2016، ب147 ألف كيلومتر في العداد. كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. طوموبيله deuxième main متواجدة بمدينة الدار البيضاء، فيها l'ABS و l'ESP، ال poste Bluetooth، l'airbag، la clim خدامة، limiteur، régulateur de vitesse، l'ordinateur de bord، sièges cuir. السيارة حالة ميكانيكية جيدة، الصالون باقي نقي، ما كاينش شي اصلاحات اللي تحتاجوا انكم ديروها. طوموبيله بكاع وراقيها خالصين وال carte grise بسميت مولاها. جميع الناس المهتمين، طوموبيله كما ذكرت متواجدة بمدينة الدار البيضاء، ومولاها كيطلب فيها 9 المليون قابله للنقاش. نرجعوا للناس اللي باغا تلقى يديها في السوقان. جميع الناس المهتمين اللي هلا واخدين ال permis وباغيين طوموبيله اللي يمكن لهم يطلقوا فيها يديهم، الطوموبيله اللي قدامكم فيات اونو essence manuelle، 6 ديال الخيل، طوموبيله موديل 99، أكثر من 200 ألف كيلومتر في العداد. كتخلصوا 350 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. طوموبيلة بكاع وراقيها خالصين وال carte grise سميت مولاها، اقتصادية من ناحية ال consommation وكذلك من ناحية ال pièces، مثالية بالنسبة للناس اللي كيسيركيليو داخل المدينة. فرصة مناسبة للناس اللي باغا تلاقي يديها في السوقان. الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة الرباط، ومولاها كيطلب فيها 2.5 مليون قابلة للنقاش. آخر سيارة غتكون عندنا في الفيديو ديال اليوم غتكون سيارة فورد فوكس سبور، طوموبيله موديل 2013، مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان، طوموبيله ب180 ألف كيلومتر في العداد، deuxième main، فيها boîte à vitesses manuelle 6 rapports، طوموبيله ب184 ألف كيلومتر في العداد، فيها la clim خدامة، radar de recul، ال régulateur de vitesse، jantes aluminium. طوموبيله بكاع وراقيها خالصين وال carte grise سميت مولاها، ما كاينش شي اصلاحات اللي تحتاجوها انكم ديروها. السيارة في حالة ميكانيكية جيدة، الصالون ديالها باقي نقي. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة سلا، ومولاها كيطلب فيها الثمن ديال 12 مليون قابله للنقاش والتفاوض.